دور الروضة. هي صاي نحو الزيت تاع البواطه، نشوفو اذا فيها الزيت. تبان فيها الزيت. جديدة هذه دايرة. بصح تبان ما هذه. même ريحة تاعها bizarre. هذه بالك الزيت اللي داروها هي انا بها يتشونطي la boîte. هذه هي Clio 4 هايليك 2019، يعني ما راهيش خادمه بزاف اللي نقولوا بليك la boîte à vitesses تعبت. لهنا يا خونا هذا يكون sûrement يكون دار كاش réparation ولا وداروا له الزيت. هذه الزيت هذه راهي شغل الماء، كي اللي راك راح دير الماء داخل ال boîte. حنا هضرنا déjà على كاين زيوت يجو مدغولين، يجو مخشوشين، ولا انت تدير لها ماركة اللي ما توالمش. كيما لهنايا هضرنا على هذا الزيت، هذه Total كيما راك تشوف 75 80، بصح كي تشوف لهنا مكتوب Transtec هذا 4. هذه هي ما توالمش البواطه، هذه تجي بزاف خفيفة parce que كل كروسه و la température تاعها اللي تحمل باش تكون la viscosité باش تكريسي لك السيارة تاعك. كيما هذه شوف هذه اسمها GL 5، يعني كل سيارة عندها la boîte الزيت المعينة تاعها باش ما تغلطش. دوك حنا خونا هدايا ال boîte à vitesses تاعو يترحيلو بزاف، حنا نعاودو نديرو له زيت خد اخرى جديدة، و même temps حنزيد نتقلو شوية، هي ترفد 2.5، نديرلو 2 لترات 75 80 ونص لتلا 90، نبدلو له زيت ان شاء الله تسكتلو، يعاودو يكريسيو les roulements. اذا ما سكتلوش لازم يحل la boîte à vitesses ويريباريه، وان شاء الله نكونوا نفعناكم وردوا بالكم.